كيحبوا ايوب، مرحبا الله بهم. يحفظك عند الشيف يوسف من الله اللي يحفظك يعرفوه. ليا اخويا يوسف. قريب، اللهم بارك. هذا الملج، هذا الشيء هنا، تبارك الله، الهريسه. الاخوان، بالنسبة للاثمنه هي اللي كتشوفوا امامكم. تحياتي الشيف يوسف. اش قلت لكم، الصغير غيتبرع، هذا ensemble. كلشي على الدراري الصغار هذاك. الكبار. اخوان، السلام عليكم، كديروا بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الحمد لله راه شبعنا الشتا. بالنسبة للاخوان، الناس اللي ضروا من الفيضانات، الله يكون معاهم. الناس ديال القصر الكبير والناس ديال الشمال، الله يخفف عليهم هاد النزله هادي يا ربي. الاخوان، كنقدم لكم الصديق ديالي مهدي. السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اخويا مهدي، مرحبا بك اليوم معنا. مرحبا بك السي ايوب، اليوم غندوزو نهار مع ايوب. ان شاء الله. اخوان، اليوم ان شاء الله غادي نمشيو للقريعه، عند واحد الطباخ ناضي اللي هو الشيف يوسف. الاخوان، انا ما قدرتش نصور اي حاجة ديال الطبخ، ولكن الشيف يوسف عندي معاه واحد القصة 10 سنين هذه باش كنت كنجي ناكل عنده، وهو مختص في هذيك المأكولات الشعبيه، هذيك اللي ما بقاش كدا قديمه، ما بقاش، الطنجيه، البخار، داكشي. اخوان، بحال قلتي تقريبا هو الوحيد اللي كاين في كازا تقريبا، ما عمرش شي واحد بحالو. واليوم ان شاء الله تكتشفوا معنا ان شاء الله الشيف يوسف في هذه الحلقة ان شاء الله. خليكم مع الفيديو. الاخوان، بالنسبة للمحل ديال الشيف يوسف هو هذا في الطريق ديال القريعه كما كتشوفوا، وهذا هو المحل ديال الشيف يوسف، هو هذا اللي كاين هنا كتشوفوا. الاخوان، بالنسبة للاثمنه هي اللي كتشوفوا امامكم. تحياتي الشيف يوسف. اللهم بارك. الاخوان، شي راه كيشهي، تبارك الله. اللهم بارك، اللهم بارك. تبارك الله. الاخوان، راه اش غنقول لكم، السر كاين فهاد الكاميل هادي. اللهم بارك، تبارك الله، تبارك الله. هذا الاخوان هو السر ديال الشيف يوسف اللي غنكتشفوا ان شاء الله بعد قليل مع ان شاء الله. اخوان، شوف الطريقة باش كطيب بها الطنجيه، طريقه واعرة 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 واعره. الصاد الوسط خارج، اللهم بارك. هذه طريقه واعرة هذه. اخوان، تبارك الله، شوف الفولات كي دايرين مبخرين، اللهم بارك. هذا الملج، هذا الشيء هنا ما عرفناش شنو هو، كنتسناو الشيف يوسف يلبس ويلتحق بينا. مازال كيوجدوا كيبريباريو، جينا عندهم بكري. تبارك الله، تبارك الله، اللهم واو واو واو، تبارك الله. العجب يا خويا هادشي هذا، اللهم بارك. الحمد كيخرج منه العسل. اللهم بارك. اخوان، هذا هو اللحم اللي كيخرج منه العسل. شد لي باللقطه اللي درت انا. تبارك الله، هذا هو العسل يا سي يوسف. هو هذا. اللهم بارك. تبارك الله، سبحان الله. تبارك الله، اللهم بارك. هذا هو السر سي يوسف. هو هذا سي الله يشفي، مرحبا. الله يحفظك ليا، الله يحفظك ليا. اكتشفوا معنا حتى الاخوان هذا الشيف يوسف شنو كيعمل ان شاء الله. ان شاء الله. هذه la sauce spéciale royale، شي حاجة ما شاء الله. اللهم بارك. تبارك الله، الهريسه هي مكملة قرايتها هاد الشيف يوسف. اخوان، la sauce شنو كبيره، شنو دار فيها، تبارك الله. زيد لها ورقة سيدنا موسى، شحيمه. السر الاخوان، السر عندو هنايا الاخوان. تبارك الله، اللهم بارك. والاخوان، هذا الطبق ديال اللوبيا كيرافق المأكولة ديال الشيف يوسف، اللهم بارك. اخوان، حاليا كنقدم لكم الشيف يوسف. كيف قلت لكم الاخوان، الشيف يوسف راه كاين عنده شي 10 سنين هذه اللي كان في الشارع فوقاني حدا بوشعيب الدكالي حدا مرجان، واللي كان الانتباه ديالي ديك البنه مختلفه، باقي عاقل. وتعرفنا عليها اخوان قبل ما ندير المحتوى. الساعة زينه. السلام عليكم، معنا السي ايوب حالي. الله يحفظك ليا السي يوسف، بارك الله فيك، الله ينور. الله يحفظك ليا. يتمتع ويمتع مع الناس ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا. ان شاء الله. جعلت الشيف يوسف. الله يحفظك يا خويا يوسف، الله يحفظك يا سي يوسف. نصاوبوا شي حاجة خويا. وبالي بينا خويا، بالي شلا كبير، انا كنصور بالي شلا ما يتكال هنايا. قول لي شنو هو السر ديالك اللي تعرفتي في الاونة الاخيره؟ حنا كنعرفك من قديم كنجيو عندك، ولكن في الاواخر هنايا الناس بحال اكتشفوا شي حاجة جديدة بلديه. شنو الفرق؟ شنو الفرق؟ هذا انت الوحيد اللي في كازا اللي كدير هذا. في المغرب، ماشي كازا. المغرب كامل. المغرب كامل. اللهم بارك. هذا السلعة هذه اصلا اكتشاف ديالي. فيها نوع mix royal. فيها الملج ديال العجل، وفيها الكلاوي، وفيها الفولات، وفيها الهبيله. الطنجيه séparée، وني كلشي هادشي اللي كنهضر لك عليه كله ذوق spécial ان شاء الله. اللهم بارك. مرحبا. قول هادشي كلشي، كيفاش الطريقة ديال كيفاش كتخدم هادشي؟ الطريقة يعني هو كيتطلب الوقت هادشي، يعني هذا البخار original، يعني ما كنديروا لا في الماء لا والو، كيتبخر في الهواء. في الهواء. كيتطلب الوقت شويه. وزائد شحال ديال الوقت هو كيبقى يتبخر تقريبا؟ تقريبا واحد 5 السوايع باش كيوجد البخر. اللهم بارك. هادشي اللي كاين. وبالي بينا اخويا، ورينا اخويا. نصاوبوا شي حاجة royale. سير على الله. مرحبا. سير السي يوسف. مرحبا سيدي. ورينا اخويا الله. مرحبا. قاد بحال هكا ولا غتجي من هاد البلاصه؟ سير سير، اخذ. تبارك الله. هذه اش كيقول اخويا يوسف هذه؟ هذا هو الملج اللي كيخرج منه العسل ان شاء الله. تبارك الله، هذا خاص بك هذا. ما شاء الله، اكتشاف ديالنا اخي العزيز. الله يحفظك يا سي يوسف. مرحبا. هذا اش كيقولوا دابا؟ هذا شي حاجة royale. شي حاجة ناضيه. اول royale غيكون في المغرب ان شاء الله هو هذا، ما شاء الله عليه. يعني هو كيوصل ال message. هو داوي على راسو. هو داوي على راسو. الله يحفظك يا سي يوسف. زيد دابا هذاك الملج، هذا الملج. الملج هذا تا هو نفس الملج ان شاء الله. هذا الملج هذا منين كيتخدم؟ ديال البقر ياك؟ هذا ديال البقر، عنده الكرعين في الفخذ القدامي والفخذ الوراني، فهمت؟ كل نوع كيعطيك ذوق، وكل نوع كيفاش داير الماكلة ديالو. يعني الناس كيجيو كياكلوا شي حاجة جديدة. من طبيعة الحال. يعني باش تعزل هذا الشيء هذا وتشري كل حاجة بوحدها ما ساهلاش. اي client كيوصل عندنا كيعطينا التحية. كاين. باش كيعطينا التحية يعني هذاك الشيء متقون. زائد ذوق زائد جوده. اللهم بارك. شي كيتكلم على روحو خويا ايوب. شوف هذه الملحيه، الكمون هذه البلدي. الملح الحية وهذه الكمون. البلدي، شوف الزعفران، كنشوف ورقة سيدنا موسى قبيله، يعني كاين. هذه شنو هي خويا؟ هذه خويا فوله. اللهم بارك. ما شاء الله عليها، اول محل كيبخرها ان شاء الله. ياك سيدي. اكتشاف ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا. السلام. واش يقضي غرض؟ اللهم بارك. هذا plat ديال ثلاثة الناس، أربعة هذا. شي حاجة ملكيه. اللهم بارك. وهذه شنو هي اخويا؟ هذه هي اخي ايوب. هذه كلوه، كلوة. شي حاجة ما شاء الله عليه. كلوه مبخراه، حضره اخرى عاوتاني هذه. محبوب الجماهير. ياك اسيدي. مرحبا. كيسولوا على الناس بزاف. كل هاد الماكلة عندنا ما كنكفوش بها الناس اصلا بعدك. تبارك الله. وجد، لا عرفتي كيفاش توجد، وجد يعني. ياك اسيدي. مقبولة وعندها العرض كبير. ياك اسيدي. ومن طبيعة الحال السي ايوب الجودة شكون اللي ما كيبغيهاش. اللهم بارك. كلشي كيقلب على الوقت، الماكلة كلشي دابا كيقلب على الجودة وما كيلقاش. اللهم بارك. اشحيم هادي كلوه، هادي. هذه كلوه. الشحمه ديال الكلوه. اللهم بارك. تبارك الله عليك السي يوسف. مرحبا السي ايوب، نهار زين. اللهم هذا بارك. نهار جيد ان شاء الله. قول لي. ما شاء الله. تبارك الله، اللهم بارك. الاخوان راه شنو نقول لك، راه طبق كيهضر على راسو. مليحة كمون. قول لي السي يوسف، الاطباق اللي كاين عندكم دابا من غير طبق royal اش كاين عاوتاني؟ يعني هاد ال royal هو مش مشهورين حنا، نوع mix. تبارك منوع الله. باش غتاكل حاجة كتولي واكل خمسة الحوايج، شي حاجة. تبارك الله، اللهم بارك. المذاق كيتزاد. وبالنسبة للمرافقات اللي كيرافق، تبان لي طنجيه. الطنجيه شي حاجة حتى هي spéciale، الناس اللي كياكلوها عندنا وكيذوقوها كيقول لك احسن طنجيه بين كازا ومراكش. دابا خصنا نشوفوا قبل لي قبيلة واحد التعليكه كديرها في الطنجيه. هذيك هي اللي خصنا نذوقوها. دابا نفرغوها ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا. ان شاء الله اخويا يوسف. مرحبا، نفرغوها دابا ان شاء الله. يوسف. مرحبا. دابا شنو دابا؟ دابا كي خصنا على ال plat royal هو غنعملوا ليه ان شاء الله واحد تعليكة. la sauce spéciale، شي حاجة ما شاء الله. تبارك الله، اللهم بارك. ما شاء الله. يا بسم الله، وتعليك اخويا. كلشي السي ايوب كيهضر على روحه ان شاء الله، ما شاء الله. تا تا اخويا، اللهم بارك. تا الريحة تبارك الله راه كاينه صاحبي. الله يعطيك الصحة السي يوسف. اخوان طبق كيهضر على راسو، اللهم بارك، اللهم بارك. هذا راه ياكل فيه اربعة الناس اصاحبي. واخا غنبداو انا غنعطيك الشريفيه. يا بسم الله. هنا اش كاين السي يوسف هنا؟ هنا تا هي لوبيا ما شاء الله عليها. اللهم بارك. تبارك. تا هي. واو واو واو، شوف باين ما نهضروش اخو. مرحبا. الله يعطيك الصحة، هذه خاصة بك. من طبيعة الحال. هذه فايت كليتي عندك. يعني كل شيء حنا ممكن خصو. حتى الهريسة الاخوان داوي على راس الهريسة، اللهم بارك. نعملوا ليها la sauce شوية ان شاء الله. تبارك الله، اللهم بارك. الله يعطيك الصحة. شوية يمينه بلديه. مرحبا. الله يعطيك الصحة. مرحبا. مرحبا. بسم الله. اللهم بارك. اش بان لك لوكاس؟ تبارك الله، اللهم بارك. تبارك الله على الشيف يوسف، تبارك الله العالمية، ما حتىش هو يهضر، يعني الماكلة ديالي تحتاج تهضر. تبارك الله، اللهم بارك. عنده داكشي زويون، اللحم معسل، هادشي من اللوبيا تبارك الله معسل. اخو نبداو. الا كنتي غتجي عند يوسف خاصك تصبر ضروري. اللهم بارك. الريحة كتسمح لك بعدا. اللهم بارك. الصحة والراحة، الصحة والراحة. اخوان دابا غنوصلوا لمرحلة التذوق الحسن. عرفتي الشيء راه كيشهي لوكاس، شوف راه يقول لا. اصلا من الريحة اصلا كيجي داكشي بلا ما تذوق اصلا. اخوان تبارك الله كل وكل ديال، اللهم بارك. خوت. بسم الله. خوت سمحوا لينا والله، ولكن لكن تبارك وحم. الله الشيف يوسف واو، واو. عنده ما يقول والله. بسم الله، اللهم بارك. اخوان اقسم بالله كلوه هاربه، عمي ذقتو بهذه الطريقة. شوف الذوق اكل طبيعي، ما فيه لا عطريه لا يحزنون، ولكن الطريقة باش طيب هاربه بزاف. اصلا كتاكل كتبنج. تبارك الله. اللهم بارك اخويا. شوف الله يعطيه الصحة اخويا. دابا تولي عندنا عادة ديما نبقاو نجيو عنده دابا صافي. la sauce واحد النكهة خاصة، اللهم بارك الله. نعطي الصحة. التقييم ديالك، التقييم. 10 10، واعر واعر. تبارك الله. ندوقو اللهم ندوقو. بارك. شنو الفوله تبارك الله. يا بسم الله. اللوبيا محبوبة الجماهير. واو اللوبيا معسلة صاحبي. اخوان الفولات مطيبين بواحد الطريقة، راه والله ما شوف خصكم ما جيتوش هنايا راه ما درتو حتى شي حاجة. المذاق عييت ما نوصف لكم، ولكن انا ما عادش مشات لي الهضرة نكذب عليك. انا حتى انا زيد عليك ندوقوا هذا الملج هذا الاخوان. هادشي راه ما كيفاش تهضر. تبارك الله الملج كي داير. اللهم بارك. بسم الله. واو واو واو. الله على الحماس الله. شوف شوف اللهم بارك. اللهم بارك خويا، عيش لي الحياة. على bonjour مع ديال الاخوان. شوف نقسم بالله انا عارف اللي غيجي هنا غيعجبو الحال، حيت ما كاين لا كذوب لا غش لا والو، حنا ما دايرين لا اشهار لا والو. حنا الطريقة ديال الفيت كليت عندو البنه، وكنت عندهم مؤخرا قلت لي غادي نصور معك حلقة ان شاء الله، ونتمناو ان شاء الله التوفيق ان شاء الله. شوفوا الاخوان الزحام على الشيف يوسف تبارك الله، كيجيو عندهم الناس من جميع انحاء ديال الدار البيضاء والنواحي، اللهم بارك، كاين عليه الاقبال. الله يعطيك الصحة. اخويا حسن. اخوان بعد ما كلينا عند الشيف يوسف مازال غادي نرجعوا لطنجيه ندوقوا معاه، ولكن غادي نجيو عند واحد خويا شكري محارب الغلاء، وهذوك هما الرسول. كنتقداو عندو في القراية ديما. الدراري. داك الشيء قررنا غادي نعرفوكم به. السلام عليكم. السلام الشيف. لا إيه سي ايوب هذا. كي داير هنا كذا؟ اوه. كي داير اخويا ايوب؟ الله يعطيك كيف ليا. حالك؟ الله يعطيك كلشي بخير. كي داير؟ الله يعطيك كلشي بخير. هذا هو خويا شكري، عنده قناة ديالو اخوان محارب الغلاء، بياسات لعيبات برديلات وجه كاسكيطات كيدير فيديو مع الفوق، هاي كي هذا هي اللي جايبينها. السلام عليكم خوتنا احبابنا اصحابنا la famille، مرحبا بكم. الله يعطيك ليا. ايوب غني عن التعريف عالميا، الله يعطيك يكثر ليا معكم خويا بالله. شكري. الله يعطيك. عالميا، العالمية ماشي غير في المغرب، العالمية. ولكن خوتي دابا صيفط لكم واحد الفيديو ديال راه كبسة. الكبسه. نهار كبسة غبرتي. لا، راه بيني وبينكم راه يلاه وقف دابا هذاك النهار وانا كنا العروقي. الله يعطيكم الصحة، مرحبا بكم الله عند يحفظك شكري ليا. محارب الغلاء. واش كاين شي حاجة جديدة شي؟ ضروري اخو ايوب، حنا ورينا. يوميا عندنا جديد، يوميا الفلوغات ندخلك عاوتاني المحل الاخر حتى هو يوميا. اخوان راه ديما كيلوح فيديو كل صباح في القناة ديالو في اليوتيوب على السلعة الجديدة اللي عنده، اسمي مزيان. كيجيو عنده بكم. الدراري يتقداو. مرحبا. ورينا مرحبا. خويا اش عندك، ورينا. وجود الخير الحمد لله. اجي نوريك عندي شي دابا شو دابا، عرفتي اش خدام اخويا ايوب دابا؟ خويا. هاد الصغير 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 تبارك الصغير. الله. يا سلام. هادي زوينة. هادي راه عندي كتبدا من العام حتى 8. تبارك الله. وثاني الثمن اثمنه؟ الكاو 180 درهم. بابا. و d'origine والتوب ديالها تيك. ها هما اللي عندو وليدات. وغنوريك واحد عاوتاني حاجة اخرى نوريك، ها هي الفانس من 35، هذه الهوته ديال العواشر من 35 حتى ل 40. تبارك الله. ها انتم الخوت راه original. دابا راه جاي رمضان والعيد تقداو الناس تبارك الله. دابا كنفكر دابا في هذا الوقت ديال العواشر اخويا ايوب، كنفكر الناس الصغار. انا عارف بالثمن. محارب غلاء. محارب الغلاء، نعطيو الناس يبريباريو من دابا باش رمضان يدوز هو بخير ولا خير السارع. بعد من خدا نشوف محارب غلاء. هادو هو l'affaire ديالي خوتي. راه اللي بغيت يجي عندي مرحبا به. انا راه كاين في الفيدا مول، معروفة الفيدا مول في سوق العيون، حدا الشيف يوسف. الاخوة اللي صورنا حدا الشيف يوسف راه جاري، جارو لاصق جيران. اللي بغى شي حاجة يدخل عندي يسول على محارب الغلاء، راه الاثمنه بلا ما نعاودكم. علي كلاي ناضي الكا هو علي كلاي. تحياتي اخويا شكري. خوتي ها انتوما ها l'ensemble ات، علاش قلت لكم الصغير غيتبرع. هذا ensemble كلشي على الدراري الصغار، هذاك الكبار. دابا نوريك المحل السبر ديال اخو ايوب، راه حتى هو فيه العظمة ما منوش. هذا راه كيبدا عاوتاني حتى هو من العام حتى 7 8 هادو، وعندي فيهم هاد l'ensemble هذا وهاد l'ensemble عاوتاني ها هو هذا حتى هو كذلك. ها انتم الخوت اللي بغى يشري الدراري الصغار مرحبا به. هادو راه d'origine الخوت، ها هما السنتيم اللي فيه، اللي بغاهم راه خويا ايوب يعطيكم النمرة. غندير تحت النمرة ديالي انا شكري محارب غلاء. درنا بار ولا النمرة ديالي غيتكونيكتا معايا. واللي بغى شي حاجة التوصيل راه كنديروا التوصيل المغرب كامل، المغرب كامل. واللي بغى شي حاجة يتواصل معايا مرحبا به. الا كان في كازا كان عندنا ال livreur اللي كيوصل كازا، برا كازا كاين livreur برا كازا. ودابا قول لي واش كاين شي حاجة قدي ولا والو؟ انت دابا انت تنمر العواشر ما عنديش السيمانة. لا لا والله حتى كاين بالله خوتي ها هما ما يديروش بحسابنا حنا. لا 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 ايوب والله العظيم. شوف شوف شي كاع اللي عندهم 7 انسان ضروري ندبروا لهم الحوايج ديالهم. مرحبا بكم يا خويا شكري، الله يسر امرك، الله يسعدك. امين امين. هاجا خويا المحل الاخر نوريك عاوتاني. اخوان غادي نمشيو نشوفوا المحل الثاني ديال شكري. مرحبا. ها انا خوت، ها المحل الثاني هو هذا. يا بسم الله. هذا فيه غير السبرديله، اختصاصي في السبرديله، فيه غير ال haut de gamme، فيه غير السبرديله اخو ايوب ال haut de gamme. دابا اخويا ايوب وعوم لي انت مع راسك. دابا كاين قدك، كاين كبر منك، كاين صغر منك، اللي بغيتي. السبرديلات السبرديلات الشيف كاين موجود اخوتي. ما يليقش تمشي للبرية، ما كيليقش ليا هادشي. لا انت خاصك تمشي السلامون. عرفت خو ايوب انت عندك مع البرية، وراه عندي لقاء ديك انا قسما بالله بغيت نمشي معاك للبريه. والله الا مرحبا. حيت هذاك الشيء اللي شرف في اليوتيوب تبارك الله وصل عندي، هذاك الشيء خيال العلمي. والله الا مرحبا مرحبا. دابا شوف راه الكاميرا راه ماشي هي الواقع، هذاك الشيء اللي كاين. لا الواقع هذا انت جربتي الواقع، جربنا الواقع، ولكن اخويا بغا نمشي معاك، نخرج معاك للبريه. مرحبا. بغا ندير معاك القصبة عاوتاني. خليكم مولين الدار بعدا. خليكم مولين الدار بعدا البرية. والله لا كون هاني دريه، والله تكون هاني، والله تكون هاني بالله. صافي مرحبا. كون هاني. شحال ديال الوقت؟ سيمانه جوج سيمانات خارجين؟ سيمانه. سيمانه يومين. لا les fans ديالي كاو عليا، حيت les fans ديالي واعرين كل نهار انايا. لصقتي في les fans دابا. انتم خوت الحمد لله كنضحكوا ببساطة شوية. ها انتم هادشي كامل كتشوفوا فيه راه d'origine وفيه ثمن. بحال دابا هذه نوريكم، هذه ال quatre D، هذه شحال كدير في المكازا؟ كدير 180 فرانك، عن شكري غير 700 درهم. ما كايناش في التاريخ هذه، وبالكارطونه ديالها و quatre D. هذه كاينه عندي quatre D وكاين عندي quatre D. كنوريك شي حاجة اللي haut de gamme وثمن الكاو معروف. شكري علي كلاين. هانا بحال دابا علي كلاين ديال الغلاء. ديال الغلاء. اللهم بارك. شوف ال pièce كدير اللهم بارك. هذه كنبيعها انا ب 65 فرانك 1000 ديما ها الفوق. الاصل ديالها شحال الثمن؟ هذه الاصل ديالها كدير شي 1200 درهم. تبارك الله. original. original هادشي 100%. والموديل واحد غادي نقول لك خويا ايوب هادي تشوف 2025 يعني الاخر كدامك على الاخر. collection الاخرى صولوس. تبارك الله، الله يسر امرك. امين خويا. وها انت شوف، وديما الحمد لله. ها انت ها هما السيكان يلاه جاو شتيهم ديما السلوع. بحال دابا هادي هاي اجي تشوف، هاي d'origine بيما فيها الطايس كاملين. سولني بشحال الثاني؟ هنا فين غيكون المشكل. هنا ساسكت قليلا. هنا صافي 5600 ريال كنبيع لك بيما ب 5600 original. d'origine اخويا ايوب، كاينش الغلط، بات غلط و d'origine وجديدة مطرقه. ها انتم الخوت باقا يلاه جات ب l'emballage ديالها فيها النوامر كاملين. تبارك الله. ايوب خويا علاش انا عارف ما قديم كتحدى عندك عارف والله العظيم. شوف عرفتي ملي كتسمع ديال دابا ملي كتبدا شي مسلسل كيبقى مقدمه لعرض الخاتمة. انا ديريكت الخاتمة، direct الخاتمة، عارف اللي كاين. الله يسهلك اخويا. امين اخويا ايوب. شوف شوف دابا غنوريك غير قليلا. هادشي راه يوميا الحمد لله جديد. هاك هاد جوردن الاواخر، هاد جوردن هاهم شتيهم كيبيعوا ب 85 فرانك. ها هو الشيء ال cargo جوردن original. ها انتم الخوت وغتسمعوا حتى الثمن ماشي علي كلاي وتا كلاي وطيزان وكل شيء. والله ما نكذب عليك بالله. عرفتي شحال هذا غندير ليه؟ 400 درهم. نتحدى اي واحد يجيب لي هذا ب 400 درهم. اللي بغى يتقداه اتحدى. سمعني قول وفعل. اللي جاب لي هذا ب 400 درهم قسما بالله العظيم ما لقيتش مع جوج شريت بالله كاع. غايقول لك كومونتيرات. سمعني واحد غادي نقول لك اللي جاب لي انا سمعني. اللي جاب لي هذا ب 400 درهم اتحدى، ماشي ديك كاين وعارف راسك. تحداو الاخوان. وجيبوا هذا ب 400 درهم وسمعني، وفيه les tailles كاملين ورجال، حيت كاين فيه women، حيت كيبيعوا المهم كله شغلو هذاك حياته هذيك. انا كنهضر معاك عليه انا، هذا رجال 400 درهم ما غتلقاوش، حيت هو هذا ال maximum ديالو 85 فرانك. اللي غيدير معاك مزيان هنا في السوق عندنا القريعه غيحسبوك ب 600 درهم. دابا شحال كيبقى؟ هذا 400 درهم. يا عطينا سلام. الراي ديالكم في commentaire. ضروري خوتنا حبابنا، شكري محارب الغلاء، دخلوا عندي وغتشوفوا شي حاجة ما يمكنش. اش بالك اخو ايوب؟ ناضي كناضي. ها ناضي. دابا غنخرجوا للبريه مع شكري. دابا شوف المرة الجاية غنخرجوا للبريه ان شاء الله. مرحبا مرحبا. الله يسلمك، الله يسلمك. الله يحفظك خويا. يلا نمشيو شوف. اخوان نقدم لكم السي يوسف المحل ديال التليفون في القريعه. وسي يوسف هو ولد درب، هو السيكس واحد الدار حدا الدار. هذا ولد درب يا اخوان، عنده محل في القريعه مدينة الطروه. اللي خصو شي حاجة في القريعه ديال التليفونات. مرحبا بكم الخوت، المحل ديالكم اللي بغى يريباري شي حاجة موجود، التليفونات اللي كاينين. خصو التليفونات، المانيطات، كلشي، اي حاجة ديال ال électronique نصاوبوها. اي حاجة. تنفلاشيو وتنديكوليو كلشي. المحل ديالنا راه جا في المول، في دا مول دا مارشي العيون. مقابل مع محارب الغلاء. راه محارب غالي، راه محارب الغلاء. يوسف الشاف يوسف هو راه حدانا، واللي خصاتو شي حاجة مرحبا. الله يحفظك يا اخوان. شوف اخوان رجوله، راه التليفونات كاع اللي دوزت كنجي نشريهم ديالك، الثقة والعمرة. ايوب. الله يسلمك، الله يسلمك. الله يحفظك خويا ايوب، ضروري ضروري. الله يحفظك ايوب، اللي يخطيك، الله يحفظك. ديري مع شوية الدغميره بحاجة ولا ديريها معاها، ديروها معاها. ها لا في جنبها، في جنبها هنا. اخوان كما كتشوفوا هذا المجمر، وهذا سميتو طبسي اللي كيحط عليه. شنو هو طبسي؟ قصريه صغيرة كيحط عليها الماكلة. سندويش صغير. دابا كيخص خليها تسخن في المجمر. مرحبا. باش ملي يحط عليها الماء ما يبقى داكشي دافي، يبقى سخون. غادي تقنية واعرة هادي. اخوان حاليا غادي نوجدوا الدكيكه ديالنا. يا بسم الله. الدغميره نديرو معاه. بسم الله. مع بنيدام هذا خصو الدكيكه. هذه الدكة ديال الشيف يوسف. لا بخير الحمد لله، الله يحفظك. انا استاذه جوج اخويا mix. اللهم بارك. مرحبا. يا بسم الله. مرحبا. مرحبا خويا. الدكيكه عندو الاخوان، يا سلام. بسم الله. بسم الله. هذه الدكيكه ديالك دخل عليك، الله يعطيك الصحة. نشكروك السي ايوب. قلت لك نشكروك اخويا، استضفتينا اليوم، حليتينا محلك. من طبيعة الحال اكتشفنا الخبايا داخل داكشي نقي تبارك الله. مرحبا. وكيعجبوني حتى هاد البلوكات بحال هاد الشكل، بنادم الله اللي هو يحفظك. كيكون فاهم في الذوق وفي الماكلة. الله يحفظك ليا، ما كنصورش اي حاجة، ما كنتش فيسبوك عندك ما الصراحة ما نصورش. الاخوان كانت هذه النهاية ديال الحلقة مع الشيف يوسف. يا مرحبا. وكنتمناوك التوفيق ويجوا الضيوف ديالنا ديال قناة عدي، تهلا فيهم مزيان. مرحبا كاع الناس اللي كيحبوا ايوب، مرحبا بهم عند الشيف يوسف. الله يحفظك ليا اخويا يوسف. ذوق spécial، نوع royal، message كنوصلوه بالمطعم ان شاء الله. مرحبا. الله يسر امرك. الله يحفظك ليا. شكرا اخويا شكرا، الله يحفظك، بارك الله فيك السي ايوب. اخوان كانت نهاية الحلقة ديالنا، كنقول لكم السلام عليكم. مرحبا.